بكم مشاهدينا. كما على بالكم اليوم رانا في supérette علي ورانا مع اول متسابق. السلام عليكم الحاج. وبركاته، bonjour. موالف تقضي على هاد ال supérette؟ Oui, موالف، c'est des gens vraiment reçoivent bien, c'est des prix très intéressants. انا نجي من بليده حتى لهنا باش نقضي ولا plusieurs fois, même des fois je ramène ma femme, toujours très contente، دائما تفرح. Supérette علي راهي دايرة مسابقة وهي عبارة عن اسئلة دينيه، يعني اذا قدرت تجاوب على هذه الاسئلة راح تكون عندك قسيمه شراء بقيمة 5000 دينار جزائري وراح تقضيها من هذه ال supérette. ان شاء الله، ان شاء الله نربحوا ان شاء الله. سؤالنا نهار اليوم: كم دامت خلافه ابو بكر الصديق رضي الله عنه؟ رضي الله عنه، oui، خليفة سيدنا ابراهيم الخليل par hasard. كم دامت؟ Aucune idée ولا aucune idée, aucune idée. معليش، زيد خمم شوي. 7 سنين. خطأ. شوية زياده. لا. اختك دير ما معليش معليش. Je vous remercie، ربي يدوم الفرح كلكم، صحة رمضانكم et vive l'Algérie. السلام عليكم الحاجه. السلام. واش راكي، لاباس؟ الله الحمد لله. منين جيتينا؟ من نعم عزيز. مولفه تقضي على هاد ال supérette؟ نعم. واش رايك في المعامله؟ في الحمد الأسعار؟ لله. على بالك انه supérette علي راهي منظمة مسابقة وهي عبارة عن اسئلة دينيه، يعني نسالك سؤال واذا قدرتي تجاوبي عليه راح تربحي معنا قسيمه شراء بقيمة 5000 دينار جزائري وراح تقضيها من هاد ال supérette. ان شاء الله. سؤالنا نهار اليوم هو: من هو النبي الذي لم يؤمن به احد؟ نبي؟ نعم، نبي لم يؤمن به احد من قومه، يعني حتى واحد ما امن به من قومه. اسمه خمي شوية وركزي بالعقل. ما عرفت انت شوية راني. خمي خمي، معليش، خمي بعقلك، معليش. شكرا للمشاركة وإن شاء الله فرصة أخرى. ان شاء الله، إن شاء الله. شكرا. ان شاء الله. السلام عليكم الأخ. وعليكم السلام الاخت. واش راك، لاباس؟ Ça va، الله يهنيك. الحمد لله الحمد لله. منين جيتنا؟ من بيرتوتا، بلدية بيرتوتا. موالف تقضي على هاد ال supérette؟ نعم، موالف نقضي عليها. واش رايك في المعاملة، في الأسعار؟ والله عجبني النظام، كلش منظم، الاسعار منطقية جدا والنقافه النظافة ما شاء الله. شاء الاستقبال مليح، التوفير كلش موفر، الله يبارك ما شاء الله. الموقع ثاني ممتاز، كاش encombrement ما كاش كذا، ليه ليه ما شاء تقضي الله. صلاح، parking مليح، تقاري bien ترفد السلعة ما شاء الله. على بالك انه supérette علي راهي منظمة مسابقة وهي عبارة عن اسئلة دينيه، يعني اذا قدرت تجاوب على هذا السؤال اللي راح نساله لك راح تربح معنا قسيمه شراء بقيمة 5000 دينار جزائري وراح تقضيها من هاد ال supérette. ان شاء الله. وشنو؟ سألي لي سؤال ساهل برك. سؤالنا نهار اليوم هو: من هو النبي الذي لقب بشيخ المرسلين؟ شيخ المرسلين؟ نعم. للاسف ما نعرفوش. معليش خمم، مدلك فرصة انك تخمم. بالك سيدنا ادم، ممكن سيدنا لا. ادم. شيخ المرسلين، شيخ المرسلين سيدنا يعقوب؟ لا. ما نعرفوش للاسف، ما نعرف. معليش معليش، اعطينا كلمة رمضان. ان شاء الله رمضان مبارك، ربي يتقبل منا منكم ان شاء الله. امين. وان شاء الله يفوت علينا بالصحة والهنا والناس كامل بخير باذن الله. امين، شكرا جزيلا. الله يسلمك اختي، يعطيك شكراً. الصحة، شكرا. آمين. السلام عليكم الاخ. وعليكم السلام ورحمة الله. واش راك، لاباس؟ لاباس، ثم لاباس. الحمد لله. الله يجزاك منين الحمد. جيتنا؟ من العبازيز، حي العبازيز. ما شاء الله، موالف تقضي على هاد ال supérette؟ موالف نقضي. واش رايك في المعامله، في الاسعار؟ الله يبارك ما شاء الله، اسعار في متناول الجميع كل حال. ما شاء الله. الله يبارك. Supérette علي راهي منظمة مسابقة وهي عبارة عن أسئلة دينية، يعني إذا قدرت تجاوب على السؤال اللي راح نطرحه عليك راح تربح معنا قسيمة شراء بقيمة 5000 دينار جزائري وراح تقضيها من هاد ال supérette. إن شاء الله نسيو الحظ. إن شاء الله. عندك شوية ثقافة في الدين؟ شوية. أعطيني بعض الأسماء من الأنبياء. صحابة. صحابة، عمر بن الخطاب. نعم. نبي محمد صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام. معليش، سؤالنا نهار اليوم هو: من هو النبي الملقب بشيخ المرسلين؟ معليش معليش، شكرا لانك قبلت العفو، انك تجوز بارك الله معنا. فيك. اعطينا كلمة لشهر رمضان. ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله. امين. وصحه. شكرا، بارك الله فيك. عفو. شكرا. مرحبا بك خويا. الله يسلمك بك اكثر اختي. منين جيتنا؟ انا من Alger هنا، من برتوتا. الله يبارك. صاحب مؤسسة هنا. supérette علي راهي منظمة مسابقة دينية، وهي عبارة عن أسئلة دينية، يعني إذا قدرت تجاوب على هذا السؤال راح تكون لك قسيمة شراء بقيمة 5000 دينار جزائري، وراح تقضيها من هذا ال supérette. ان شاء الله. سؤالنا نهار اليوم راح يكون عليه: كم دامت خلافة أبو بكر الصديق رضي الله عنه؟ رضي الله عنه وارضاه، دامت خلافته عامين. صحيح. الله يسلمك، الله يبارك فيك. مبروك عليك، وراك ربحت معنا قسيمة شراء بقيمة 5000 دينار جزائري، وراح تقضيها من هاد ال supérette. بارك الله فيك. ما شاء الله، عندك موسوعة شاملة من ان شاء الله، باذن الله، ان شاء الله، ان شاء الله. بارك الله فيكم الاخت، ان شاء الله ربي يوفقكم ان شاء الله. مبروك عليك. وفق هذا المحل قبل كل شيء، ان شاء الله نبارك له اهله، ان شاء الله يكون محل خير ان شاء الله، ما شاء الله الحقيقة ان شاء الله نكونوا من ان شاء الله عن اسم سيدنا علي ان شاء الله. شكرا الاخت، بارك الله فيك. بارك الله يسلمكم ان شاء الله.